شباب، السلام عليكم، ça va؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا كلشي بخير وعلى خير. بغيت غير نقول لكم باللي la phase ديال product research راه حنا ساليناها. ها هو ال post، غنبارطاجيه معكم كما العاده. اعلان مهم لاعضاء المجتمع المفيد بلاس: غدا سنكمل جزء بحث المنتج في ال case study، الجزء العملي اللي كنا بدينا فيه الاسبوع اللي فات. هذا اللقاء غادي نكملوا الرحلة ديالنا في اختيار المنتجات. هادشي كان نهار 5 في شهر 12، اليوم 6 في شهر 12. فاللي ما عارفش، كندير واحد ال case study كنديرو فيها كيقدم لنا الاستاذ ياسين كيفاش تخدم l'e-commerce de A jusqu'à Z، من product research، من كاع المراحل ديال ال e-commerce من A Z. فالا كنتي مهتم بالتجارة الالكترونيه، باغي تتعلم، سواء كنتي ولد ولا بنت، ال lien ديال هذا المجتمع المفيد بلاص تلقاه في ال bio عندي في ال page، soit page فيسبوك soit compte انستغرام ديالي، غتلقى ال lien في ال bio. دخل دير الاشتراك، غتلقى اللايفات مسجلين، يعني واخا ما حضرتيش معنا تقدر تعاود تفرج وتستافد. هذه واحد الفرصة زوينة بزاف، مجانية للجميع. نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله.